عمركم لا تقعدون ويا ناس فاشلة وناس سلبية، كل ما توقفون تبقون وياهم راح تنعدون من عندهم، تاخذون يمكن شي 20-25%، لكن لما تمشون ويا ناس مسعدة راح تنسعدون، واكيد راح يكون الطموح، لانه لما تشوفوهم ناجحين تسعون انه تصيرون ناجحين. هاي تعتمد على شخصية الانسان. اذا تظلين فاشلة فانت فاشلة، لو 100 سعيد يكون وياك راح تظلين فاشلة وفاشل. باب النجاح على طول يدق بابي، لانه اني انسانة طموحة، بس الباب الكسل والفشل يدق باب منو؟ الفشلة وكوسة. احبكم هواية، دائما تسألوني شلون احافظ على نفسي وشا اكل. انا دائما احب هاي الاشياء، هاي شوفوها الغازو والهاي، هذا لوز كله bio. شوفوا احب هذول المجففات، هاي كاكي مجفف، تمر مجفف bio يكون كتير طيب ومنه حلو هواية، مانجو ناشف، هذول كلهم اكلهم، يعني هذول بيومين اني اخلصهم، يومين او الثالث. دائما احافظ على نفسي واخاف على نفسي هواية. احبكم. صباح الخير عليكم. اليوم أنا عندي موعد طبيبة أسنان، دائما أنتبه على أسناني. دكتورتي حبيبتي دكتورة صبحية من فلسطين، عمر صار قد نعرف بعض؟ 30 سنة أكثر يعني. طبعا ما أغير، دائما يمها وأخبطها من أسناني. شو أقول لها؟ حتى من جو تسوين أسناني درجة تقولي منو حيشوفك؟ أقولها أني. يعني لازم تهتمون لنفسكم مش الأحد. حبيبتي دكتورة أسناني كلها وقعتهم. طبعا كنت دا اكل تورتورينو ايطالية، هيك سباكيتي بيها فطر ولحم. قالت هذا وحده سالت عايش تاكل، قالت يمكن شيش برك. شوفوا شلون عيادة، باعوا شلون جمال الدكتورة، كلها فلوسنا اخذتها. دكتورة قول يا باسناني والله اصلية، هذول مو اصلية، والله اصلية من تلبيس. حياتي انا بحلم ولا بعلم يا جدعان؟ عم يتصلوا بي العالم من كل مكان يريدون يشوفوا فخامتي، والعم اشتهرت. احبكم هواية. يلوق اني انسانه اللي يحكي علي حيكون ورايا مو قدامي، وما راح التفت عليه. اخاف على العمود الفقري مالتي، واني دامشي لقدام وانتم تظلوا ورايا. اعيد واكرر، اكو مثل ما يعجبني، دل راجل ولا دل حيطة. لا والله، دل هالحيطه وهالطابوقه، على الاقل استفيد من عندها. هو شو استفيد منه؟ فاشل ويرجعني مليون سنة لورا. وصلت ولا ما وصلت؟ ضحكوني يا اخوان. القمر قتلني، بطني قامت توجعني. هسه فقد اخر شيء وما جزت الا اكلت. طبعا مساء الخير عليكم. اليوم فاجئوني عائلة كبيرة من حبيبنا دولتنا الكويت، جيراننا، احنا يعني هواية نحبهم، واني متفاجئه انه اني هواية مشهورة بالكويت والكل يحبوني، ودا اسوي لهم هسه احلى اكل. وراح اسوي فيديو لان طلبوا انه لازم اخدمهم. طبعا اني من عيوني، لانه الزبون دائما على حق، هم احلى عالم. احبكم يا كويت و I love you so much. مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا تمام. طبعا اصحاب النفوس التعبانة يقولون قسم، يعني فئة قليله، بس اني لازم اريد يعجبني شوية هيجي ابهدلهم. يقولون انه هذا الاكل مو اني اسويه، هي كذابه، هي بس تسوي ديكور. لك العالم وين وصلت وانتم بعدكم نفس شغله النسوان. نسوان انتم مو رياجيل، نسوان طبعا مو كلتهم، اكو رياجيل. I love you. ويقولون انه اني زين، اني على من دا اكذب عليكم؟ امثالكم ما اريد تاكل يمي، شو تريدون بعد؟ انا انطيكم لا تجون عندي. ولا اني ام يوهانس، اني خبره 34 سنة. هسه العرب دا يجون يمي هواية، يعني محبين التيك توك. والحلو بالالمان بس يعرفون صاحب المحل trendy، يعمل بايده ويطبخ بايده، هايدي هو هو عندهم. طبعا مرة ثانية ابو الجيمر اذا جاب لي صينية ما راح انطي ولا واحد. اني ندمت، انطيت لكم واحد ندمت، وهسه خلص الجيمر. بس يجيب لي مرت اللوخ ما راح. طبعا مساء الخير لاصحاب النفوس التعبانه، يعني يعجبني ابهدلهم with pleasure. يعني يقولون انه اني هذا اكلي مو اني اسوي، اني بس اقدم، اسوي اكذب واحط الديكور، ولا اجيب الناس اعبي المحل، ادفع فلوس على مود ياكلون يمي، واني فلوس دعاية ما انطي. اني للدعايه ما انطي عمي، اكلي دعايتي. اني ام يوهانس، 34 سنة خبره. وثانيا امثالكم ما اريدها تجي تاكل يمي، اعطيكم فلوس لا تجون يمي. طبعا العرب احبكم هوايه، دا يجون من التيك توك مالين المحل علي. والالمان ما شاء الله، انا شغلي كان على الالمان، وهسه كثران الالمان، لان الالمان الحلو بيهم بس يعرفون صاحب المحل ترند وهو يسوي الاكل بايده، هو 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 موتو. فد يوم دخل علي بابا، دخل علي بالون، استغفر الله يا ربي، واحدة صديقتي انا نضحك، قالت لي عقلي اروح تركيا. قلت شو تسوي؟ قالت اقص صدري واقص بطني. انا ايش قلت لها؟ قالت كلها اقص. جبت لها منشار. انت شو تحكي عن تركيا؟ مطاط. جبت لها منشار حديد. أما ولادك لا تروحي تركيا. الخير عليكم. انا اعدل نفسي وكفشتي اهم شيء، اني اهم شيء كفشتي، كفشتي زينه، اني زينه. حبيت اقول لهذول اللي ينتقدون المرتزقة، هذول خطيه عوفهم على جنب، هذول يريدون يعيشون، يريدون لايكات، يريدون ما المهم ما اعرف شنو شغلتهم، يمكن هاي اللي بدمهم النقد، فهذول ما يعرفوني، حطهم على طرف. المشكلة اكو اكاونتات جديدة مفتوحة ما عندها لا حساب، عم تكتب علي وتكتب على اكلي وتكتب على محلي واني ما اعرف شيء، والحكي اللي داير داير من داير يشوف الدور. طبعا كلكم اعرفكم يا رجال ويا نسوان، كلكم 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 كش ملك اللي دا تحجون وتقولون انه اني اذل عالية بس تتداين، احنا ما قبلنا بس ذلتنا ابتعدنا. كل عمري اذلكم كلكم طول عمري، لان تستاهلون، لانه المديون مذلول، وفي مديونين كلنا بنحتاج، بس نكون نصون النعمة ونرجع بالوقت. لما الواحد ينطي كلمة ينطي كلمة، مو تشتغل بفلوسي وتشتغلون وبعدين تقولون احنا ما نريد ننزلنا، تعملون حالكم ابضايات قدام نسوانكم وفشله، بس تجون يمي تبوسون الكتاب وتسوون نفسكم لا احنا ما نقول لها شكرا، لمين انتم؟ الله عرف شنو انتم مطاكم. فهذول ناكرين الجميل، وهذول ما صانوا النعمة. فاني يا فشله اذا تحجون علي غيرانين مني، لانه انتم بوقتها اني كنت كثير عالية وانتم تحت، وهسه صرت هواي عالية، مشان هيك ما تقدرون تجون تحجون وياي، لانه خلاص صار المسافة بعيدة. انتم تستاهلون هيجي ناس تحكي وياكم، لانكم بلا اخلاق.